أيها المسلمون، إن الناظر في كيفية صلاة بعض المصلين يرى أخطاء كثيرة ويرى بعدا عن السنة، وهذا مما يحزن له المسلم، أن يجهل كثير من المسلمين صفة الصلاة الصحيحة التي شرعها النبي صلى الله عليه وسلم. ومن هذه الأخطاء عباد الله التساهل في قضية الخشوع في الصلاة، فتجد أن بعض المصلين هداهم الله لا يجاهدون أنفسهم لأجل أن يخشعوا في صلاتهم، ولا يتفكرون في أوراد الصلاة وأذكارها. والخشوع هو حضور القلب في الصلاة، هو أن يخشع القلب لله ويخضع ويذل لربه ويناجيه بقلب حاضر. وإن من أعظم صفات المؤمنين هي الخشوع في الصلاة، وهي التي امتدحهم الله بها في قوله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: علق الله فلاح المصلين بالخشوع في صلاتهم، فدل على أن من لم يخشع فليس من أهل الفلاح. الله الله الله، ما هذا النص العظيم! ينبغي أن يعاد وأن ينتبه له هذا النص العظيم من هذا الإمام الجليل الذي استنبطه من قوله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قال رحمه الله: واسمعوا وعوا، قال: علق الله فلاح المصلين بالخشوع في صلاتهم. علق الله فلاح المصلين بالخشوع في صلاتهم، فدل على أن من لم يخشع فليس من أهل الفلاح، أن من لم يخشع في صلاته فليس من أهل الفلاح. وإن مما يحزن القلب عباد الله تساهل بعض المصلين في قضية الخشوع، فتجد أن المصلي إذا دخل في صلاته بدأت به الوساوس والأفكار والانشغال بأمور الدنيا، فما يشعر إلا وقد انتهى الإمام من الصلاة، وحينئذ يتحسر على الصلاة التي ما خشع فيها وما ذاق حلاوتها، وإنما كانت مجرد حركات وتمتمات كالجسد بلا روح. قال صلى الله عليه وسلم: وإن الرجل لينصرف، يعني من صلاته، وإن الرجل لينصرف وما كتب له إلا عشر صلاته، 9ها 8ها 7ها 6ها 5ها 1/4 1/3 نصفها، يعني على قدر خشوعه في الصلاة يكون ثوابه. وقال عمر الفاروق رضي الله عنه: إن الرجل ليشيب عارضاه في الإسلام وما أكمل لله تعالى صلاة. إن الرجل ليشيب عارضاه في الإسلام وما أكمل لله تعالى صلاة. قيل: كيف ذلك؟ قال: لا يتم ركوعها وإقباله على الله فيها. وقال صلى الله عليه وسلم: إنما يكتب للعبد من صلاته ما عقل فيها، يعني ما فهم وتدبر بقلبه.